السلام عليكم، مرحبا بكم على فلاشين جيمين. معكم ياسين تكنيسيان انفورماتيك. كما العاده نهضروا على الموضوع ديال نوعا ما خارج اطار الموضوع ديالنا الاساسي الجيمين، نوعا ما بالهواتف النقاله. مؤخرا سمعت بانني مشيت في جوله للرباط، خديت واحد الهاتف ايفون 6. علاش اختاريته بالضبط؟ اول حاجه الايفون تيصورو مزيان في لا فيديو، تيصورو مزيان، يعني لا فيديو عندي اساس لا فيديو عندهم واحد الدقه عاليه ماشي بحال الهواتف الاخرى. قليل الهاتف اللي تقدر طيح فيه في الجوده العاليه. ثاني بوان تقدر تلقاه، ماشي ما تلقاش هاتف نقال تيصور 4K تلقاه، ماشي ما تلقاش وتلقاه جوده عاليه. ما تهضرش على الايديسيون الجدادين، تهضر على الايديسيون لي اونسيان واللي يقدر يصور لك بدون انقطاع. يعني كاين هواتف دابا بالنسبه للهواتف ديال اندرويد فول اتش دي يقدر يصور لك بدون انقطاع، ما كاينش مشكل. ولكن بالنسبه للفوركا راه ضروري يعطيك واحد الليميت ديال لو طون، يعطيك واحد القسمين، ما يفوتكش قسمين، يعني 10 دقائق، يعني سجل لك 10 دقائق ويقطع وغتعاود ديماري باش تقدر تسجل 10 دقائق اخرى. ولكن بالنسبه للفول اتش دي تنقول الفول اتش دي 1080 بدون انقطاع ما تلقاش مشكل. هذا هو الافونتاج الوحيد اللي علاش انا تنوقف على ايفون. هذا هو لافونتاج اللي تنوقف على ايفون، حيت هو تيقدر يصور 4K بدون انقطاع. الهاتف الوحيد لحد الساعه اللي تيقدر يصور 4K بدون انقطاع. وعلاش بالضبط مشيت للسيس؟ حيت ارخص تليفون انت الحاسوب ديالي ميساجات في الفيسبوك، سمحوا لنا ان 4K ارخص هاتف تقدر تاخذو فيه 4K بدون انقطاع هو الايفون 6s. وراه 6s راه موديل قديم بزاف، راه موديل 2016 2015، يعني موديل قديم. هو الوحيد لحد الساعه اللي تقدر يصور 4K جوده عاليه، تصوير جيد جد جد جدا. مشيت وقفت عليه. وعلاش انا كنت بعت الايفون 8 كان تيصور مزيان ماشي مشكل، ولكن الاشكاليه كنت نطيح فيه لا باتري. الباتري في الايفون ضعيفه بزاف، يعني عندك من 6 حتى ل 8 بليس تلقى مشاكل. اللي عندك لافونتاج فيه في لا باتري كاين من الاكس ار وطلع، يعني خصك تولي واحد 4000 درهم ولا 3500 5000 درهم. ما نهضروش على 11 12 تيجي شارج مزيان هذاك النهار، تيقولك شي شهر يعني النهار ديالك كامل تيدوزو لك. هذا علاش اللي خلاني ناخذ 6s. خديته صراحه، الاشكال اللي طحت فيه ان ملي تيكون الهاتف خدم بزاف مده طويله تيعيا، تيضرب معك واحد المده وتيبداو تيخرجوا مشاكل. انا خديته في الاول خدام مزيان مكاينش مشكل. كانت الباتري ديالو ناقصه شويه، ماشي مشكل بالنسبه لي. انا هاد التصوير غنبرونشيه مع الضو وغنخليه تيصور، فهمتيني؟ ما عنديش اشكال حيت ما غاديش نهزو. حتى كنت خارج على براند ديال لي باور بانك ما كاينش اشكال، حيت انا كنت نديرو فقط للتصوير، ما كانش عندي اساس نخدم به، فهمتيني؟ نقدر نخدم بالسيستم ديالهم كتيعجبني صراحه بدون نقاش. اللي طحت فيه انه ان الايفون 6 ما عمرك تثق في اي واحد، وملي تبغي تشري قلبو مزيان. الا ما كنتيش عارف الاخصائيين سير عند الاخصائيين. كاين دي زابليكاسيون باش تيستيه باش تعرف واش محلول ولا ما محلوش، واش بدلا فيشاج ولا ما بدلاش. صراحه انا ما بغيتش نقلب، حيت 600 درهم داكشي غيكون فيه مزيان. العموم خديت واحد المده. دابا في اشكال حطيته باش يتصاوب، نشوفو واش غادي يتصاوب. العموم انا 600 درهم 500 درهم يعني ثمن افيشور ديالو ما نقولوش ضاعت، وانما فهمتيني بحال قمرت عليها، فهمتيني؟ ولكن الناس اللي تهضر معاهم صراحه تيكذبوا صراحه. وانا كان عليا ضروري خطا فالحدث، ما قدرت ليش تيست، ما قلبتوش، شديت التليفون شاعل خلصو. المهم هذيك فكره على الهواتف اللي قديمه بزاف. ما تحاولوش تاخذوا هواتف قديمه بزاف، تكون واحد 3 سنين ماكسيموم 3 سنين، ما يكونش فايت 3 سنين، حيت الا كان فايت 3 سنين غيخدم يكون التليفون خدم بزاف ويكون عيا ويوليو فيه مشاكل اخرين. وهذا راه الهاتف الايفون يعني ذو جوده عاليه، والثمن ديالو راه ثمن راه زيد مكلف الا شريتيه. اللي بغيت نقول لكم حاجه اخرى، درت واحد شوبينغ اونلاين. ماشي كارت جرافيك بطبيعه الحال. خديت كنت قلت لكم بان ناخذ هاتف اخر اندرويد، خديت الون بلس 6 تي. شوبيتو من اي باي،
كما تشوفوا معنا. لا كوموند راه دابا تقريبا مده تقريبا اون سومان، راه تشوف لكم انتم كيفاش تشوفوا معنا. اخترت لون بليس حيت شركه غير معروفه، شركه ذو جوده جيده، شركه صينيه باش تعرفوا، ماشي شركه كوريه، شركه صينيه عندها جوده جيده في الهواتف. و لافونتاج علاش انا اللي بغيتو هي تعطي كونفيك طالعه بزاف، تعطيك واحد لا كونفيك اللي طالعه بزاف. هذا هو لافونتاج ماشي تستهدف نيشان، تتكون عندها ديما تعطيك 8 جيجا 6 جيجا دولار في الفيرام، في الرام ديال الميموار فيف ديال الهاتف. وستوكاج تعطيك ستوكاج كبير بحال 128 250، يعني 256 يعني ستوكاج اللي كبير بزاف، ما تبقاش تخمم في ستوكاج ولا كذا. بالنسبه للبروسيسور او ما يعرف عليه باسم سناب دراغون ولا اكزينوس، ولكن هما تيديروا سناب دراغون حيت اكزينوس ما تديروا الشركه فقط سامسونج. سناب دراغون راه معروف جميع البورطابلات كاع الهواتف راه تيكون فيهم سناب دراغون، ما كاينش شي هاتف ما فيه سناب دراغون، حيت هو البروسيسور الوحيد ديال الهواتف النقاله معروفه. كاين ثلاثه، كاينه ميديا تك، كاينه اكزينوس راه معروفه ديال سامسونج، وكاين سناب دراغون، ثلاثه ديال سي بي يو. مازال حد الان ما كاينش شي بروسيسور اخر ما نسولش البروسيسور ديال الايفون، حيت عنده بروسيسور خاص بايونيك 11 دابا و 12 وغادي 13 الا 13 ا 11 ديالو، فهمتيني. هو صراحه بروسيسور لي بويسون بيرفورمون، فيه بزاف ديال الامتيازات على الهواتف الاخرين. اشكاليه ان الجينيراسيون الاولى كان تيسخن بزاف، هذا هو الاشكال. كاين بحال 6 اس 5 وكانوا بزاف فيه تيسخن بزاف. المهم ان شاء الله غادي من وصلنا الهاتف النقال غنديروا ليه انبوكسين الحلقه الجايه، نديروا له انبوكسين وغنقول لكم نزيد ناكد لكم على سمحوا لي على ميسنجر خدام. واضافه لذلك كاين حاجه اساسيه وباغي ناكد عليها. كاين هواتف في السوق دابا تيتباعوا بزاف ثمن هابط، ما اسماء فيهم غير معروفه، شفتهم بزاف اسماء جديده على السوق ورديئه الجوده. من الاحسن الاصدقاء الكيما الا كنتي بغيتي تشري هاتف من هادوك من الاحسن ما تاخذوش، حيت راه فيهم مشاكل، يقدر يخلق لك مشاكل ويضرك بصحتك، فهمتي. يعني فيه مشاكل، يقدر يكون فيه مشاكل، لان كل ما جات الرداء ديال الجوده تيخلق مشاكل. اضافه الى ان الهواتف اللي قلت لكم وتناول ناكدها لكم، الا ما خديتيش هواوي ولا اوبو، فهمتيني، شاومي بالضبط ولا سامسونج، يعني ابتعد هذوك الهواتف الاخرين، هذا تيكنو انفينيكس، فهمتيني، احسن بعد اليوم. اخر حاجه، الناس اللي باغيين ياخذوا هاتف جيمر، هواتف جيمر ما عندها حتى شي فرق، ما كاين حتى شي فرق بينه وبين الهواتف العاديه، فقط الديزاين. انا كتاب الديزاين هو الفرق، والثمن تخلص الثمن. بغيتي تلعب صديقي شي حاجه جيمر ديال التليفون، شري بيسي عادي زعما كتب بيسي عادي، ممكن تقصر به الجو ديال التليفون، ماشي جو ديال البيسي، جو ديال التليفون تقدر تقصر به، بيسي عادي تقدر تقصر به بالجو ديال التليفون. ولكن يكون عندك شي بروسيسور لي بويسون، مثلا ما يقوليش جيب بانتيوم ولا شي حاجه، على الاقل واحد الاي 5 ولا اي 3 على الاقل اضاف الايمان، اي 3 ولا اي 5 4 جينيراسيون الفوق، حتى 3 جينيراسيون صافا. المهم اي 3 اي 5، ما تقوليش بانتيوم ولا ديال كور ولا كوردوديو، فهمتيني، لان هادو هما لي بيسي اللي بدات البيرفورمانس كبيره بزاف واداء فيهم كبير، وتيقدروا يقاوموا بزاف ديال الحوايج. هادو هما اللي بغيت ناكد عليه. اضافه الى بغيتي تصور بالهواتف هادو اللي قلت لك، بالنسبه ريدمي التصاور ديالو مزيانين، التصوير ديال الفيديو يقدر يكون ناقص، انا تنأكد عليه، التصوير ديال الفيديو يقدر يكون ناقص. بالنسبه الهواوي التصوير ديالو غيكون جيد، ماشي جيد جدا، ولكن غيكون جيد لا باس به. بالنسبه للاوبو غيكون حتى هو ما بيش جيد، غيكون تصوير مزيان. تنقول التصوير يعني تنأكد لك على لا فيديو، اللي باغي لا فيديو هما لي فوتو تقريبا كاع الهواتف تيعطيو
لي فوطو مزيانين ما كاينش اشكاليه. بالنسبه للا فيديو هي اللي تاكد عليها تكون ما غاديش تعطيك هذيك الحقيقيه، الجوده الحقيقيه والجماليه الصحيحه ولي كولور اللي حقيقيين، ماشي اللي ماشي يعني تصوير تيكون تصوير تشوف الصوره انها حقيقيه تتبين لك بانها لا غيالتي، ماشي تصويره زائفه فهمتيني، يعني الوان زائفه تصوير زائف. هذا هو يتنأكد عليه، حيت كاين هواتف تتصور ولكن الالوان ما كاينش واحد ما بين الحقيقه والتصوير تيكون واحد الالوان زائفه غير حقيقيه. هذا هو اللي نأكد عليه. المهم تابعونا الحلقه الجايه ان شاء الله، غادي يكون الانبوكسين ديال الهاتف الجديد ان شاء الله. بقيت في الهاتف نتمنى يوصل الهاتف في اقرب وقت، وغادي نوريكم كيفاش شوبيتو اونلاين، الطريقه كيفاش وكيفاش ممكن تاخذ اي حاجه من ايباي الا ما كانش عندك، الا ما كانوش يصيفطوا نفس يعني المغرب مثلا ولا اي دوله اخرى، حيت بعض المرات تلقى فقط هي 3 دول، يا اما يو اس اي انجلترا ولا شي دوله اخرى، ما تلقاش كاع الدول. هذا هو اللي كاين في هذه الحلقه، نتمنى عجبتكم. ما تنساوش تتابعونا وتدعمونا باش نجيب لكم كل جديد. يلا مع السلامه.